عليكم ورحمة الله. مجموعة DXN، جيت نبشركم اليوم بالخير، ودائما مع فريقي ما شاء الله المجتهد اللي كيتبع ال DXN فين ما مشات. فجينا عند الاخت امينه la clinique، حيتاش يعني كانت كتعاني هذه تقريبا 5 ايام ولا 6 ايام، وهي في la clinique كتسنى باش تزول المشكل اللي كان عندها في الكلي. كانت عندها واحد الحجرة كبيرة كبيرة وجوجات صغار، والحمد لله يعني كانت غادي دير العمليه. دابا راه اللهم لك الحمد، جينا باش فرحنا بها وغادي نخرجوها دابا من la clinique، لان ما بقاتش محتاجه العمليه، لان بعد الله عز وجل وهذا المكمل هذا الغني عن التعريف العجيب ما شاء الله، باذن الله تعالى قدرت انها توفق وتزول داك الحصى اللي عندها في الكلي ودوك الحجرات. يعني الحمد لله بمشيئة الله عز وجل. فكما كتشوفوا معايا هنايا راه حصريا في la clinique.